مساكم الله بالخير. اشتهيت اسوي بلاليط رؤية حدي اشتهيته، مع انه بنروح نتغدى برا، بس اشتهيت شي اسويه واكل منه شوي. رؤية تستخدم بلاليط اسمه سيبا، انا ما عندي البلاليط اللي نفسها، استخدمت مالت المطاحن وكسرتها، او تستخدمون المكسرة الجاهزة. زعفران، هيل يكون fresh مطحون، شكر وزبدة، وتكونون انتم مزهبين الماي المغلي. الجدر كذي يكون ناشف، تحطون فيه البلاليط وتحركونه عشان يتلون، يصير عندنا كذا لون. تحمسونه تحمسونه لين شنو؟ لين يصير عندكم كذا لون. حديدة اللي توزع الحرارة، فعندي انه احسن من شنو الكهرباء، بس انه عادي نسوي فيه. خلكم تحركون تحركون لين يصير عندكم كذا لون. شوفوا شوفوا بدا شنو يتحمر عندي تحت، ها بدا شوي. اصلا ريحته وهو قاعد ينحمس كذي بدون شيء تشوق، فما بالكم اذا حطيتوا هالسوالف الخنينة هذه، تخيلوا. okay اخذ الماء المغلي، نقول بسم الله. مجرد خلونا يغلي 3 دقائق كذا. بدون دهن بدون ولا شيء. تخلونه وايد يغلي علشان بعدين يكون شنو نثري. اذا غليتوه وايد راح يصير شنو وايد لين، واحنا ما نبي يكون لين. لحظة او لقطة انه بشخله هني ما راح اقدر اصوره لكم، لان ايد واحدة قاعد استخدم اصور وايد اشتغل، فانا راح اشخله هني. تأكدون عدل عدل مدل انه الماي نزل من الشعرية. شوفوا شلون كذا لون، شوفوا. رديته الجدر مرة ثانية، تحطون نص كوب او كوب، اذا كوب او كوب ونص يصير وايد حالي، نص كوب عادي. نحطه كذي بدون ولا شيء، ها ما حطيت زيت ما حطيت. نحط الهيل fresh ونحط زعفراننا العجيب. okay نخلطهم على نار هادية حيل، نخلطهم شوي شوي. زبدة، نخلطها مع يما الريحة يما الريحة يما الريحة يما، خطيرة الريحة. تغطونها تخلونها و10 دقايق ربع ساعة على نار هادية وتكون خالصة. أنا النساية شنو نسيت تحط؟ ماي الورد، مو مني والله، من كثر ما أنا مشتهيته. خلصت بلاليطنا. تحطون فوقها قرص بيض أو بدونه كيفكم، احنا هني نحب نحط فوقها قرص بيض. الريحة خيال خيال. هذه البلاليط جاهزة، تخيلوا تحطون معاها قرص البيض فوقها، أموت عليه مع البيض.